كلشي ويسمع اللي داخل. الناس اللي كانوا مهتمين يدخلوا للدورة المجانية ما قدروش يدخلوا بحكم كاين ضغط بزاف على الواتساب، كاين بزاف اللي ما قدرتش ندخلهم. مرحبا بكم كاملين على الراس والعين. نتوما كنتوا عارفين انا كنت عامله فقط 50 ديال الناس. جبر اقبال بزاف ال cours، الدورة جبرت اقبال كبير بزاف بزاف بزاف، الناس مهتمة. قررت نعمل لكم live ديال 3 ايام ان شاء الله، غادي يكون live مجاني، يعني ما غادي تخلصوا فيه حتى شي حاجة. اللي عنده مشكل، اللي عنده فكرة مشروع، اللي جابر ما عندوش واحد استراتيجية واضحة ديال باش يعملها في المشروع ديالو، باقي ما عملش شي استراتيجية ديال الانطلاقة ديالو، غادي نخدموها ان شاء الله في 3 ايام ديال ال live. غادي نحاول نعمل لكم التوقيت واليوم غادي نعمل لكم بواحد الوقت طويل اللي هو 10 ايام او سيمانه باش توجدوا راسكم وباش تعرفوا النهار على ايام قبل باش ما يجيكمش شي مفاجاة. وان شاء الله مرحبا بكم كاملين باش تستافدوا، اللي عنده اسئلة، اللي عنده اقتراحات، اللي عنده فكرة، اللي عنده تخوف، ان شاء الله نكون معكم ونعالجوا هذه الامور هذه كاملة ويكون افاده للجميع. مرحبا بكم. دخل مرحبا يوسف، ربي يخليكم. مرحبا بكم، مرحبا بكم اللي دخل، مرحبا بكم. شي شفت ميساجات كيوصلوا لي في الخاص، بزاف الناس ما كيبغوش يطلعوا هكذا اونلاين. الا تعطلت عليكم في الخاص راه غير سبب الضغط وصافي، ماشي على شي حاجة. هاد الايامات عندي الضغط بزاف. مرحبا يوسف، شكرا بارك الله فيك. وان شاء الله حتى نتلاقاو. راه عندي واحد الرغبة كنقولها لكم عندي واحد الرغبة في événement ديال طنجه، ديال طنجه ان شاء الله. هذيك واحد النقطة اللي غادي تكون نقطة التغيير. كما كتعرفوا الخدمة ديالي غالبا كتكون مع الناس هنايا، كتكون مع الاسبان، ما كاينش شي مغاربة بصفة نهائية. événement كيكونوا مع الاسبان، ما كاينش شي مغاربة، الخدمة كاملة مع الاسبان، ما كاينش شي مغاربة. لهذا بغيت نعمل هذا l'événement هذا ان شاء الله في طنجه. شفت يوسف سي الساعة ندخل ان شاء الله، غادي نعلمكم كاملين، اللي بغى يجي مرحبا به يحضر، نناقشوا هكذا مباشره. كنرحب بكم كاملين بكم ان شاء الله. بشوية بشوية غادي نعملوا في طنجه، غادي نعملوا في كازا، وحنا ماشيين بشوية بشوية تتكبر العائلة، حتى نكبروا العائلة ديال المشاريع، والمشاريع اللي خصها تخدم بنيه الاستمرارية، نيه التطور. وعليكم السلام وفاء، مرحبا بكم كاملين بكم، مرحبا بكم كاملين بكم. سي حميد ربي يخليكم، شكرا بارك الله فيكم، ربي يخليكم ان شاء الله ويكون خير. وغادي نرجعوا ان شاء الله. انا دائما كنقول لكم من هنا عام دائما خصكم تقيموا. انا هذا العام بديت، انا ملي غادي نوصل لنفس المرحلة ضروري كتكون واحد الاستراتيجية في الاول. كنصحكم دائما دائما سيمانه، الناس اللي بداو يبداو نهار بنهار، استراتيجية نهار مور نهار. ملي كتشوف بديتي تطلع سيمانه سيمانه سيمانه، نراجع، نعرف شنو عملت الاخطاء، نعوض، نقدد. ربي يخليك بارك الله فيك، نقدد المسار ديالي. ضروري ما غادي تخرج واحد شوية، ضروري ما غادي تغلط، ضروري ما غادي تمادى في واحد شوية، غادي تعيا، غتبقى ماشي مشكل. ملي كتكبر شوية كتبقى على 3 شهور، على 6 شهور، حيت صافي كيكون ال système عرفتي، دخل لك ال système كتكون صافي عرفتي ال domaine باش كتعرف راسك غادي مزيان، كتمشي على ديك الاستراتيجية. من بعد كنبقاو نعملوا ديال العام عام، وان شاء الله حضور الدورات، الناس اللي غادي يبداو معنا دورات غادي يكون كل عام، كل عام غيكون تكريم لاصحاب المشاريع اللي بداو معنا، يعني اللي بداو الدورات معنا غادي يكون التكريم ديالهم. هاد الناس هادو، هاد اصحاب المشاريع، يعني باش نقول لكم كفكرة شنو هي الاكاديمية، شنو هي كفكرة، الناس اللي غادي يبداو معايا من الاول حتى الاخر، يعني غادي تبقى استمرارية، غادي تبقى افكار، غادي تبقى اسئله، كتكون عائلة. هادشي شفتو غير هنا، يعني باش تبقى انت متوالي مع الواحد وباقي معاه دائما دائما دائما، ما كتكونش دائما، يعني ما عندناش شي حاجة هكذا في المغرب اللي كتكون دائما عندك تتبع دائما من عند الواحد. ان شاء الله غادي تكون البداية وغنبقاو عندنا البداية ديال الانطلاقة، وغنبقاو كل عام نتلاقاو في واحد événement. الناس اللي نجحوا معانا ان شاء الله، وفاء تكون منهم وغاليه الاخت نعيمه تكونوا كاملين منهم ان شاء الله. غادي نتلاقاو في الدورة، سمحوا لي، غنتلاقاو في الدورة وغيتم التكريم بالناس اللي عملوا نتائج، يعني عملوا خطوة فعليه، خدموا على راسهم، خدموا على العقلية ديالهم، وغادي يشاركوا معنا ومع الناس الجداد، غيكونوا ك واحد الخطوة، واحد البصمة هذوك الناس اللي جداد. علاش هذه الطريقة هذه؟ علاش اخترت هذه الطريقة هذه؟ هذه الطريقة اخترتها باش الناس اللي غادي تبدا غادي تشوف باللي الاستراتيجية في العمل مهمة بزاف وفعلا كتوصل. هاد الناس اللي غادي يبداو من هنا عام غيجيو يحكيو لكم القصة ديال المشروع ديالو كيفاش بدات، قصة التشتت، قصة الخوف، قصة عدم الاستمرارية، قصة الاغلاط، القصة ملي بدا هو الاستراتيجية وبدا كيخدم عليها فاين وصلاتو. هادشي اللي خصنا نخدموا عليه. لا ماشي فقط النساء، عندنا النساء وعندنا الرجال، ما عندناش غير النساء في الدورة، عندي حتى الرجال. يعني انا الدورة حاولت ما امكن نعمل النساء بوحديتهم والرجال بوحديتهم باش كتكون عندهم واحد الطلاقه. الرجال ما عندهمش مشكل يعني في الكلام ويهضروا، ما عندهمش مشكل، لكن النساء بحكم كاين ربات البيوت في دارهم كيحشموا وهذه، يعني كيبغيو يعاودوا شي حوايج هكذا اثروا عليهم داكشي، حاولت نعمل لهم بوحديتهم. يعني عندنا الجروبات ما كاينش، ما عنديش اختلاط في الجروبات.